السلام عليكم، معكم جواد من هذه القناة. فيديو اليوم بنتعلم شلون نكتب بطريقة حليوة بالفوتوشوب. الفكرة كلش بسيطة وأغلب اللي يستخدمون الفوتوشوب يعرفون يستخدمونها، بس حبيت أشارككم هذا الفيديو. راح نكتب اسم انطلب مني من التيك توك وطبقته وإن شاء الله يعجبكم. وحق الفيديو الكتابة أنا من قبل سويت فيديو كتابة بس بخط الإيد والمسطرة. أول فيديو في القناة اللي يتذكره واللي ما يتذكره بخلي لي علامة التعجب في الزاوية. هالمرة قلنا نجرب بالفوتوشوب ونشوف الفرق وشلون اقبالكم عليه. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو البسيط الظريف، وبخلي لكم بعد فيديوهات ثانية تشوفونها. ولا تنسون تخلون لنا تعليق حلو يشجعنا ان نواصل في هذه الفيديوهات، وخلوا لنا بعد لايك، واللي مو مشترك يشترك، واخليكم تكملون الفيديو على راحتكم.